احفظ هذا الفيديو لأن يمكن رح تحتاجوه بيوم من الأيام. آخر قطار راح، ولكن اليوم عن جد التأخير منهم. Vandaag ben ik met de NS-trein gereisd. Ik had 10 minuten tijd om over te stappen op de laatste blauwe trein. اليوم رجعت بالقطار الأصفر ال NS، كان عندي تبديل للقطار الأزرق، معظمكم بيعرفوا بهولندا. كان في وقت لآخر قطار أزرق 10 دقائق، يعني كنت بلحقه بالرياحة، بس القطار الأصفر ال NS تأخر على الطريق تقريبا ثلث ساعة بسبب حادث. روحت آخر قطار كنت لازم بدل فيه هو الأزرق Blauw Net وراح علي. معلم وضليت لحالي بالمحطة، اتصلت على شركة القطارات NS، والاخير عوضوني بتاكسي، تاكسي جاي على الطريق حيوصلني على بيت الشاب اللي عزمني. وطبعا اذا مكانك بعيد تقدر تنزل بفندق وهن بيدفعوا له اجار هاي الليلة. اتصلت على هذا الرقم اللي رح تشوفوه على الشاشة، احفظ هذا الفيديو لان يمكن رح تحتاجوه بيوم من الايام. Vandaag ben ik met de NS-trein gereisd. Ik had 10 minuten tijd om over te stappen op de laatste blauwe trein. Maar door 20 minuten vertraging door een ongeluk miste ik hem. Ik belde dit nummer en ze hebben mij geholpen. Uiteindelijk hebben ze voor mij een taxi geregeld. Ik wacht op de taxi. De taxi gaat mij brengen naar een huis van een vriend. Dus bewaar de video, misschien heb je het ooit nodig. شو الأخبار؟ على التيك توك. أنا على التيك توك. الله يسعدك والله. والله بالكم. والله كم؟ لازمك شيء. والله الله يسعدك. والله الله يسعدك. عمل لك استئناف تعويض. ايه بس ما بده حدا يضل وراهم يتصلوا، عرفت؟ الله يفرج همكم يا رب. والله راسي. السلام، حيا الله. اجت التاكسي، هاي التاكسي. هاي. Ja, klopt. هاي التاكسي، هاي اجت التاكسي، طالعين معلم فان كامل.